السعال هو استجابة طبيعية من الجهاز التنفسي للتخلص من المواد المهيجة أو الغريبة التي قد تدخل الجهاز التنفسي، وهو يعتبر نوعًا من الدفاع الذاتي للجسم للتخلص من المخاط أو الغبار أو الشوائب الأخرى التي قد تتراكم في الجهاز التنفسي. السعال يتميز بإنتاج صوت قوي وملحوظ عندما يخرج الهواء بسرعة من الرئتين لإزالة المواد المهيجة. قد يكون السعال ناتجًا عن عدة أسباب مثل الزكام، والتهاب الحلق، والتهاب الشعب الهوائية، والتهاب الرئتين، والحساسية وغيرها.